هناخد استراحة من رقص شرقي شوية. وأنا عندي النهاردة وصفة ليكو للكوكيز يامي قوي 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 وحلثي قوي قوي قوي. هي فيها 3 مكونات بس: الشوفان، الزيت جوز الهند، وموز، بس حاولي تجيبها اسود شوية. هي كمان ما فيهاش اي دقيق، ما فيهاش اي لاكتوز، ما فيهاش اي جلوتين. هي كمان فيجيتيريان، وهي كمان فيجن، وكمان هي لذيذة قوي قوي قوي. لو جاهزين يلا بينا. هتجيبي 3 موزات يكونوا لونهم اسود عشان الوصفة دي ما فيهاش سكر خالص. احنا بناخد الطعم الحلوة من الموز. هتحطي عليهم 2 معلقة كبار زيت جوز الهند يكون سايح. اضربيهم مع بعض في الخلاط. حطي عليهم 1.5 كوب شوفان صغير وضربيهم مع بعض. وكده احنا خلصنا. بس لو انتي عاوزة انتي ممكن تحط فوقيها شوكولاتة، فانيلا، مكسرات، او زيي انا بحب احط زبيب وجوز الهند ومعلقة قرفة. اضربيهم مع بعض كويس. حطي الصينية عليها زيت جوز الهند. حطي الخلطة دي في الصينية في الشكل الدوائر. حطهم في الفرن على درجة حرارة نص لمدة 10 دقايق أو لغاية ما لونهم يبقى غامق. بالحنا والشفا. أتمنى يكون الكوكيز عجبتكم. ما تنسوش تدوسوا على اللايك والسبسكرايب. باي.